صباح الخير، الساعة 7 الصبح وأنا مسافر، لك قهوتي كمان مشان أصحصح، لأنه يعني أبدا مش طبيعي واحد بفيق الساعة 7 مشان يروح يسافر. أول مرة بشوفه أنا. أها، بس هاي المرة في شيء غير، إني رح سافر بس بدون ما أحكي لكم لوين. يعني هاي المرة أنتم ما رح تعرفوا لوين، ورح أحاول إني ما أصور لكم ولا أي شيء من تفاصيل السفرة مشان ما تعرفوا، يعني مفاجأة وما تخبروا حدا. يلا هلا لازم أمشي لأني متأخر، مشان ما أتأخر أكثر. وصلت. بعرف انتم لهلا مو فهمانين ولا اي شيء، رح اشرح لكم هلا. الشغلة ما فيها اني جاي لعند حدا. لك حتى هون اصوات. طيب اسكتوا شوي، لا بربك تفوت جوا، تعال صلح جوا، لا تعال جوا. الشغلة ما فيها اني جاي لعند حدا انتم كلياتكم بتحبوه او بتحبوها. بظن رح تكون مفاجأة كتير حلوة لإلكم ولإلي ولإله او لإلها. خليكم عم تستنوا وما تفوتوا ولا اي شيء، استنوا للاخر مشان تشوفوا كل شيء وتكونوا فاهمين كل شيء. انا هلا طلعت لبرا وهي حكت لي انه هي برا، فانا طلعت مشان ادور عليها، بس ما بعرف هي وين بالضبط. او بس هي كمني لقيتها. ليك ليك لقيتها لقيتها، شفتوها شفتوها؟ نايا، عادي ناخذ صورة؟ كيفكم؟ شو الاخبار؟ واخيرا التقينا. اجا اعلان لوين؟ على امستردام. نعم، قررنا انه بدنا نصور لكم فعاليات، فلوجات، اللي هو يعني خلاص. انت بتعرفي شغله ثانية كمان؟ انه هن كانوا مفكرين شخص ثاني رح يكون هون. الله وكيلكم من كثر ما هو قاعد عم يحكي لكم هيك، اخر شيء رح تفقدوا انتم الامل، بس هو حيكون ما فقدوا الامل. لا خلص. قصدي cut cut cut. قصدي لا لا لا. cut. هم يا جماعة اذا انتم كنتوا بتفكروا شخص ثاني، بتفكروا رفيقتها نفس الشيء على فكرة، نفس الطينه يعني. بعيون صاينه. صو صو Hi. Hi guys. كيفك، شو الاخبار؟ الحمد لله تمام، وانت كيفك؟ شو الحمد لله. اخبارك؟ أنت كيفك؟ طمني شو عنك الأخبار؟ مشان الله. الحمد لله، انت كيفك، شو الاخبار؟ الحمد لله. انت كيفك؟ الحمد لله. انا كمان الحمد لله. الحمد لله. يلا السلام عليكم. يلا. شو هاد؟ عم نصور فيديو عن نايا، الفيديو رح ينزل عنها. نعم. ما بدي ورجيكم، بس انتم لازم تعرفوا من حالكم نحن شو لابسين. خد لك على هي كمان. بس نعمل مثلك. خلص خلص ما بدي اسرب اكثر، استنوا الفيديو. والان مع المفاجأة الكبرى. هون ساحة امستردام، احكي لهم. اشهر ساحة بهولندا. هون بيعملوا فيها مظاهرات، هون فيها كل شيء. يا جماعة هلا طبعا رحنا على السوق. صورنا فيديو عندك؟ عندي. وهلا هون رحنا على الساحة. وين هلا حابب تروح؟ بلياردو. Let's go. بس هيك على السريع؟ ليش لا؟ يلا تعالي. على تحدي. تحدي؟ على تحدي. اللي بيخسر بيدفع. ايه. يلا. يلا. لا لا، حبيت الساحة كثير حلوة، في أجواء كمان كثير حلوة، العالم مو كثير حلوين اللي فيها. مش حاطط عينك على العالم ولا؟ لك لا، قصدي بشكل عام. ايه، بدق تليفون واحد. عم بمزح ولو. المهم هلا رايحين نلعب بلياردو، بعدها ما بعرف نروح ناكل، وبعدها خلص كل واحد يرجع لبيته. اجينا نلعب بلياردو مثل ما عم تشوفوا، اجينا قال لنا شو بعد ساعة ونص فيكم تلعبوا، فشو رح نعمل؟ قررنا نلعب لعبة ثانية. Yes. أول مرة بلعب أنا، هو بيعرف شوي صغيرة. نفس الشيء على فكرة. رح خسرك. رح خسرك. عم سحب شواربك. لا لا بمزح. احنا عملنا تصميم تبع فشلت. على قلبي. هلا رح تشوفي اللعب على اصوله، هلا اللعب على اصوله. صاروا ثلاثة. شو الحظ؟ مبروك. خلص ماشي. شو عم بتصلي؟ مالك؟ انتو okay؟ طمنوا عليكم مشان الله. هي إلي ولا وحدة، ولا وحدة. هي اللي فازت، هي اللي فازت. نقطة واحدة. اليوم فعاليات بتجنن. احلى فعالية في يوم النوم. والله بتعرف شو؟ خلينا ليصير دورنا. يلا يا عالم ان شاء الله. السؤال الاول، امتى حتسافر على البلد اللي كلياتنا بدنا اياك تسافر عليه؟ بعد بكره. خلاص؟ إيه، خلاص بعد ما في بكره. مجال؟ لا لا، بعد بكره، بعد بكره. خلص حبيت. ما بعرف اذا عم تسمعوا اصواتنا، بس حرفيا تعبنا، قضيناها طريق. ما عملنا شيء. لا عملنا. بس صورنا صورنا. اعطينا سر ما بيعرفوا. سر ما حدا بيعرفه، بدي ارجع على البيت. شو قصدك يعني انه نحن هلا هون حاليا انا منكدة عليك؟ لا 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 لا، انتي. نقي بالله عليك، نقيت؟ لا. زعجتك؟ لا. عيب. عم بقول لهم لا، عم بقول لهم لا، كملي. ايه. كملي. بس حركة راسك. لا لا، قصدي لا والله عم بساعدك، قلبي طيب. هن مو عم يمشوا، عم إيه عم يصير زلزال يا جماعة. كملنا لفوق. اوعى هلا. Thank you. يا عمي. واخيرا صار دورنا بالبلياردو. القص مين بده يكسب الطابات؟ حجرة ورقة قص. Drop. كفو. كان لازم انه تكون هيك، بس ما صارت هيك، راح هيك دورة. كفو. اوبا يو. ولا حرف ولا اسمع نفس. ما اخترتي صحيح، ما اخترتي. يو. خلص يا جماعة، هيك بكفي. عملنا لكم هيك vlog خفيف لطيف. اخر شيء البلياردو انا اللي فزت. بس بالله عليك ما كان بستحق الفوز. لعيبة، ما توقعتها هيك، كانت لعيبة بس انا يعني العب. خلص يا جماعة، ما تنسوا ال like وال share وال subscribe، قناتها موجودة بال description. ما تنسوا تشوفوا الفيديو تبعها كمان. يلا bye. واحد، اثنين، ثلاثة. انت باوقات فراغك شو بتعملي بالعادة؟ والله بفتح لايفات بس. انا برأيي تنامي. ايه ما عم نام. نامي نامي. ما عم نام. نامي. ليش ما في إضاءة؟ خلص يا جماعة، ما بدي اسرب لكم أكثر. ما يعنيش بس استنى. طيب يلا bye. طلعت فيها هلا، شوف. شو؟ شوف سارة رح طلعت فيها. وينها؟ هلا بس تجي. رح تجي؟ شكلك.